عليكم، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا la vidéo ديالي. اليوم جيتكم فيديو جديد ببلاصه جديدة كيما نقولوا bon plan ليكم كامل نتوما اللي حابين تصيفوا هنايا في سكيكدا. جبت ماما ما تخليناش ميراي نصوروا، ما تخليناش. المهم البنات، رانا في hostel Mont Royal، هنايا اوتيل في قلب العاصمة ولا المركز تاع سكيكدا. واش نقول لكم، واش نحكي لكم، دوك راح ندير لكم tour فيه. انا اللي معروضة اليوم باش نقعد الليلة تاع اليوم، راح ن partager معاكم les chambres ديالو، la vue ديالو، كلش واش فيه. والله العظيم غير شوفوا، قسما بالله غير دخلت برك ضربتني هذيك ريحه النظافة. على بالكم حاجة كي تكون جديدة ماشي كيما كي تكون قديمه، وهذا راه يعتبر جديد، عنده واحد 3 mois هكاك ولا 4 mois ملي فتحوا Mont Royal. Eh ben البنات، restez branchées باش ندور بيكم وندير بيكم room hostel tour. Voilà، نبداو بهاد le tableau البنات تاع سكيكدا، رسم تاع سكيكدا اللي مرسومه باليد. Voilà، après هنا la réception كيما راكم تشوفوا، ما شاء الله، ترحاب، كل شيء. هنا les tarifs تاع les chambres، عندكم chambre single، chambre double و triple و suite VIP. Voilà، كيما راكم تشوفوا la valise تاعي هنايا. هاك هاك هاك، هذيك ريحه النظافة راهي تولول. شوفوا ما شاء الله. Après البنات، منا نطلعوا les chambres. دوكا نجيب لي صورني ونديكم تشوفوا. Voilà عميراتي، رانا في ال premier étage، نوريكم à peu près ونوريكم. شوفوا déjà ما شاء الله، هاي نظافة، راني نقيو. دوكا نتيقوا لي مدام Oh, regarde cette merveille. Waouh. تاع l'architecte تاعو ما شاء الله. شغل كي تشوفوه من برا والبلاصه اللي جاي فيها تحقروه، تقولوا مغموم، بصح شوفوه ما شاء الله. دوكا تيك عميراتي ندخلكم directement لداخل، يعني نشوفوا la chambre الاولى. Voilà mes amies، بديت لكم بهاد la chambre double. تلقاو فيها à droite غير تدخلوا ال salle de bain واعزكم الله les toilettes، جايين مع بعض. Mais والله العلي العظيم قلت لكم النقا يحكي وحده. كما راكم تشوفوا déjà l'hôtel جديد و confort بزاف. يعني انايا essayé ت باش نقعد هكا ونتكسل et tout et tout في كامل les chambres، ما شاء الله. المهم تلقاو dressing هذاك صغيور كما راكم تشوفوا، وتلقاو la coiffeuse و la télé bien sûr، والمنظر كما راكم تشوفوا ينطق وحده. تشوفوا كامل سكيكدا la ville بالمعمار الجديد بالمعمار القديم. كما نقولوا انا وحده من الناس نحب نشوف هكا المعمار تاع الجزائر القديم، الديور تاع القرمود، و même temps تشوفوا حتى البحر، تشوفوه من جهة اليمين ولا اليسار، اليسار، voilà اليسار يبان شوية. Après البنات، زدت وريت لكم la chambre deuxième اللي هي normalement triple normalement ولا double، والله ما على بالي. المهم دوك تشوفوا في la vidéo. تانيك هادو وشنو هادي فيها salle de bain séparée على ال WC اعزكم الله. فيها تاني triple، voilà هادي triple. والله الله الله، كيما نقولوا يجوا ثلاثة صحاب ولا ثلاث صحابات كيف كيف، ب la télé، بال dressing، بكلش. Mais هادية اللي تطلع على البولفار، يعني تطلع على طريق العرايس. Voilà هكا يقولوا لها طريق العرايس. هذه كيما حنا نقولوا عندنا زنقة العرايس تاع شارع الشهداء، وهما هنا عندهم طريق العرايس. ارواح ارواح وشوفوا هديه، راكم تسمعوا هذه تاع 3 places ثانيك، هذه ثاني تاع 3 places برك ديكور مبدل. طل كيف كيف على هذيك الجهه. والحاجة على بالك اللي جلبت انتباهي كما يقولوا، ريحه l'humidité ما كانش، ما شاء الله. يعني généralement كامل les hôtels ولا اللي يكونوا قدام البحر، يعني تابعين الولاية فيها البحر، toujours يكون فيهم ريحه l'humidité، بصح هذه والله العظيم ما شاء الله. Oh, des jacuzzi, madame, madame et monsieur. شوفوا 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 داك الزين هنا، غير ترخفي la taille madame ويا المسيو. هاي بلاصتك مدام، هاي بلاصتك المسيو. واش نقول لكم، واش نحكي لكم؟ واو واو، هذه كيما نقولوا couple مع وليداتو، زعما عندها طفله ولا طفل ولا على كيف. شوفوا ها، كيما نقولوا couple وليدهم ولا بنيتهم. الله الله، ما شاء الله. J'adore. انا هذاك الوسمو لازم يشعلوه لي اليوم، نتبقبق شوية يا اختي، نحي القشره. هذه هي suite ديالي، ma chambre. واش نحكي لكم، واش نقول لكم؟ جيبوا كاع العائلة تاعكم، la famille كامل، عرضوهم، اللي جابوا الباك، اللي جابوا ال BEM، اللي جابوهم كامل. نروحوا ندير لكم tour. شوفوا عميراتي، voilà، فيه lit تاع deux places كيما راكم تشوفوا، الوالد والوالده، سيداتي. Après هنايا عندكم deux lits هنا تانيك séparés، وعندكم، ودوك نوري لكم المنظر. Même هذا claque، هذا ينحل، تسمى قادرين حتى زوج هنا ولادكم واحد اخرين يرقدوا. والله العظيم يعني حاجة top، خمو في كل شيء. وشوفوا oh j'adore même المنظر تاعو هذا البنات، هايل الحق. شوفوا هنا عندكم la télé، عندكم dressing، ما شاء الله. السجادة تاعنا، هذا normalement salle de bain، parce que انا والله ما visitيت هذا وراني جيت معاكم. لا لي لا لا، هي قاعدة بال sac ندور. Voilà mes amis، وهنايا كاين salle de bain اللي دايرين style تاع حمام هكذا، كيما نقولوا دوشي في غردك. Après من هاد ال suite البنات، من هاد la suite تخرجوا en face ليه كاين الكافيتيريا، و après تلقاو la terrasse، دوك نديلكم. وعندها تانيك الفريجيدير، الله الله، حاطه فيه وحده الكونديا وحده كونديا وحده jus. لا ما لقيتوهمش شكو بيهم، قولوا لهم حنا كي شفنا في الفيديو تاع زهور لقينا وحده كونديا وحده jus. Voilà، وعندكم هذه la cuisine تانيك اللي كيما نقولوا حبيبتي تجيبي معاك pâte à macarons، تجيبي معاك وحده crème fraîche، وانتي طيبتي عشاتك لولادك بلا ما تضلي تجري في les restaurants. مع العلم بعد هذا الفيديو راني ديتكم لواحد ال restaurant. واش نقول لكم؟ ديروا كيما درت انايا، روحوا l'hôtel باتوا وروحوا تاكلوا ولا تفطروا ولا تعشاو في ال restaurant اللي راني ديتكم ليه بعد هذا الفيديو. قولوا لي مالا علاش تقولي لنا المقارون؟ شوفي، ما حبيتيش تاكليها بلا crème fraîche، تقدري تجيبي pâte à thon معاها وديريها. Voilà. واش جيت نعطيكم واحد الميزة في هذا suite، انكم تقدروا تستعملوا الباربيكيو. نعم سيداتي، لانه وراء في la terrasse هذيك اللي دايرة في suite، لاصقه في suite، ما تقدروا يعطي لكم هادو ال avantages كي تجو من طرفي. طبعا تقولوا لهم زاهو دي زاد. تحبي اختي تجيبي من العيد تاعك، بقالك شوية لحم ما حبيتيش تخليه موراك، جيبي معاك هذاك الجيكو تاعك، الله الله، وتشويوه. Sinon البنات، تقدروا ديروا كيما درت انايا، بعد ما reposيت شوية في l'hôtel رحت directement لواحد ال restaurant. واش نقول لكم، واش نخلي لكم، mais راح نعطيها لكم بالتفاصيل ونوري لكم كامل وين جاي في الفيديو الجاي ان شاء الله، هذا باش ما يجيكمش بزاف طويل. اما بالنسبة للاوتيل اللي وريته لكم، راح نخلي لكم في صندوق الوصف العنوان تاعو بالتفصيل. يعني قلت لكم هو جاي في قلب مدينة سكيكدا، يعني في المركز تاعها، في ال centre-ville، قدام مسجد سيد علي الديب. راهو معروف تماتيك، اي واحد يوريه لكم. اما بالنسبة لهاد ال restaurant يا البنات ماشي بعيد بزاف على ال centre-ville تاع سكيكدا، رحنا ليه. واش نحكي لكم واش نخلي لكم، رجعني 20 سنة للور هاد ال restaurant، من الديكور تاعو، من النظافة تاعو، من البنه تاعو، من الزين تاعو، من المعاملة الطيبة ديالهم. واش نقول واش نخلي عليهم، والله العظيم غير ما شاء الله النعمة التربية. و ça fait plaisir لي في بلادنا كاين عفسه كيما هادي. دوك انا نتباهى بها، وكي يشوفوني الاتراك اللي يتبعوني واللي عم بالهم حنا مازلنا نسكنوا في الخيم، نسكنوا في الجزائر ونسكنوا في خيم، صح ما عندهم ما راح يزيدوا ينطقوا حتى كلمه، ما راح يقولوا حتى حاجة. نخلي لكم في الفيديو الجاي نشوفوا تكمله تاع هذا ال restaurant. بقاو على خير، تهلاو في روحكم، فيديو اخر ان شاء الله.